درسنا اليوم أيها الأصدقاء هو إنشاء ملف نصي. هذا الملف النصي يسجل داخله تاريخ الإنشاء واسم المستخدم، ويترك سطرين فارغين ويسجل نص اسمه محتواه، التاريخ بدأ منه data starter. البداية يجب أن يكون لدينا مجلد اسمه ج موجود على سطح المكتب. إذا لم يكن لدينا ملف نصي، نلاحظ هذا سجل قبل قليل بالتاريخ الفلاني تم إنشاء الملف النصي عن طريق بواسطة المستخدم أسود، ترك سطران ثم سجل داتا ستارتر. هذا الملف النصي إذا تم حذفه الآن سوف يتم إنشاء واحد جديد بهذه البرمجة. نلاحظ هذه البرمجة تم إنشاء ملف نصي جديد فيه محتويات جديدة بتاريخ جديد باسم المستخدم الحالي وبالنص نفسه. ماذا احتوى هذه الأسطر البرمجية؟ ماذا احتوت؟ احتوت متغيرين خاصين بالمجلد، وأعطينا مسار وخصائص للمجلد، ثم هنا أعطينا مسار للمجلد يأخذ مكانه في هذا المكان. والآن في هذا المكان يتم إنشاء المجلد، أو يتم إنشاء ملف الإكسل في هذا المكان، إنشاء ملف إكسل. والآن تبدأ عملية الكتابة في هذا الملف. تلاحظ أنه يعطي أمر اذهب واكتب هذا النص والتاريخ الحالي، ثم أعطي سطر جديد، ثم اذهب واكتب هذا النص وأعطيني اسم المستخدم الذي تم التسجيل من خلاله، ثم اترك سطرين فارغين، ثم اذهب واكتب هذا النص، ثم أغلق الملف. هذه هي الخصائص كلها خاصة بهذا الملف النصي الذي تم إنشاؤه عن طريق هذه البرمجة. وفي النهاية نلغي ميزة المجلد وتنتهي معنا برمجة اليوم. نلتقي غدا إن شاء الله. معكم مبرمج جورج جوزيف أسلاس.